صحينا من كام يوم على خبر كان شبه كابوس على الكرة العالمية. ليفربول تودع دييجو جوتا، العالم كله بيودعه. اللاعب اللي اتولد سنة 96 بدأ في نادي باسو فيريرا، ومنه راح لأتلتيكو مدريد، ومنه راح لولفرهامبتون، وأخيرا وصل لليفربول، النادي اللي بقى بيته ما خلش عنه ولا نقطة على لدرجة إن الجماهير كانت تحب تشوفه في الملعب. السنة دي بس حقق الدوري الإنجليزي، رفع دوري الأمم الأوروبية مع البرتغال، كان متجوز من أسبوع قبل وفاته، كان بيحاول يبتدي حياته ولكن القدر قال كلمته. 3 يوليو 2025 حادثة عربية مؤلمة جدا، عربية اتفحمت، راح ضحيتها هو وأخوه أندريا وهو عنده 26 سنة بس، عشان كل اللعيبة العالمية والعربية والمصرية ينزلوا بوستات وصور نعي ليه. حتى زميله كريستيانو نزل بوست طويل على الانستجرام وقال: لا يعقل ما حدث، كنا معا للتو في المنتخب الوطني، وتزوجت مؤخرا. إلى عائلتك، إلى زوجتك وأطفالك، أرسل أحر التعازي وأتمنى لهم القوة في هذا العالم. أعلم أنك ستكون حاضرا معهم دائما. ارقد بسلام دييجو وأندريا، سنفتقدكما جميعا. وانت بتتفرج عليا دلوقتي افتكر في ناس حلوة كتير سابونا ومشوا، سابونا ذكريات، لقطات روحهم الحلوة. الشخص بيموت يا صديقي، الحاجات دي هي اللي بتفضل عايشة، بتفضل جوه قلوب الناس. الحقيقة وفاة دييجو جوتا أثرت فيا أنا شخصيا، وفكرتني بذكريات أليمة جدا، زي ذكرى وفاة لاعب الخلوق محمد عبد الوهاب اللي توفى وهو عنده 22 سنة في سنة 2006. وده كان خبر فجعنا كلنا، صحينا لقينا مصر كلها بتبكي عليه، كانت كلها زعلانة على محمد عبد الوهاب. برضه فكرتنا بوفاة اللاعب أحمد رفعت، توفى في شهر يوليو السنة اللي فاتت 2024. كان خبر أفجع مصر كلها وأفجع كل الناس اللي بتحب الكورة، ولكن كورة الحياة مش دايما عادلين يا صديقي. الحلقة النهاردة ولا فيها سؤال ولا فيها حاجة، ولكن فيها تذكير ليك. هل انت مستعد ان انت تمشي؟ زي ما انت شايف الموت ما يعرفش سن معين، ما يعرفش اذا كنت غني او فقير، لكن خليك دايما عارف ان كل لحظة بتعيشها ممكن تكون اللحظة الأخيرة. اشوفك الحلقة الجاية على خير.